الخير وصباح الشام والخير والوطن. أنا أشكر منهج تنويري على هذه المشاركة معكم وبينكم، وأهم شيء في الشعب والإنصاف. فرصة جميلة الآن أن تجدوا بكل تواضع من يوجهكم بمواهبكم وتجاربكم الإبداعية، في حين أننا لم نجد في جيلنا رغم أنه لا يوجد وجاية في الإبداع، ولكن كنا نحن أنفسنا ونشتغل على موهبتنا بالقليل والمستطاع. عندما شعرنا أن لدينا موهبة في الكتابة أو في التمثيل أو في المسرح أو في الرسم، كانت ظروفنا أصعب من الظروف الآن. بالعكس، الآن متاح أشياء كثيرة جدا، متاح تطلع في المكتبة على النت، كل الثقافات متوفرة، كل المعلومات متوفرة، كل التجارب كثيرة متوفرة، ونستطيع دائما أن نعود إليها. أهم ما في الكتابة هي القراءة. أهم ما في الكتابة القراءة، وأهم ما في القراءة وأن تتفاعل مع النص. إن كنت كاتبا أو شاعرا روائيا أو أي فن من فنون الكتابة، أن تحاور النص الذي تقرأه، تتخيله، تتأمله، تطرح أسئلة. الإبداع بحد ذاته هو عبارة عن طرح أسئلة، دائما أسئلة أحيانا لا تجد لها إجابة، ولكن هي عبارة عن طرح أسئلة أحيانا لا إجابة لها، وهذا هو سر الإبداع دائما. الشاعر ليس حكيما ولا معلما ولا مدرسا ولا صحفيا ولا إعلاميا. الشاعر شخص، إنسان بين الناس وخارج الناس، يكون في دواخلهم كما يكون في داخلهم، ويكون في عزلته كما يكون بين الناس. أنا أتوقع أني سأسمع بعض التجارب الآن ربما متأثرون أنتم بها بطريقة تدريس الشعر في المدارس. عبارة صدمتني وأنا أكتب هذا الكتاب، سيرة شعري. أحد النقاد قال يجب منع تدريس، هو أجنبي، يجب منع تدريس الشعر في المدارس وعدم حيازته في المدارس، واعتبار من يدرس ويدرس الشعر مثل مرتكب جريمة. أعتقد هذه العبارة الشعر في المدارس العربية كل وطن، وبالتالي أول أمس كنت في مدرسة في بيت عنان. طريقة تعليم الشعر نفس اللي تعلمناه في المدرسة، اشرح، احفظ حياة الشاعر، غريب الكلمات، العواطف، اعرف، شرح للشعري. حسيت المادة علمية فيزيائية، مش فيها مخيلة، مش فيها تفكير، مجرد لا امتحان. وهذا السبب اني انا كنت درست في الجامعة شهرين في كلية الآداب، وحينما وجدت أن المدرسة في الجامعة حولت إلى كلية الاقتصاد وعلوم إدارية، فدرست محاسبة وإدارة أعمال. حتى هذا المهنة فادتني أيضا في التجربة الشعرية. كل العلوم التي كنت أنفر منها كالرياضيات، كالفيزياء، كالكيمياء، وجدتها تأتيني حين أدرس. كل العلوم، كل فقرة. ليش؟ لأن الشاعر يجب أن يكون له
مخيلة تأويلية وذاكرة منتبهة. أنا أركز دائما على هذه العبارة، مخيلة تأويلية وذاكرة منتبهة. وبالتالي الشعر ليس وصافا ولا صحفيا ولا فوتوغرافيا، هو يدخل في معمل كيميائي مع اللغة. وبالتالي أولى أساسيات أي تجربة كتابية وبالذات الشعر، الرواية أو المسرح أو القصة، سرد في لغة تكثيف وفي لغة تأويلية وفي لغة تكثيفية جدا. وبالتالي الشعر أن تقول كثير من الأشياء في عبارة واحدة، وأن تعود قراءتها وتكتشف أشياءها، وتكتشف أيضا أشياء لم يكتشفها الشاعر أصلا. لأن الكتابة الشعرية بالذات تكتب في لحظة غيبوبة. كيف؟ في ألاحظ كثير بالتجارب، حصل حدث معين مسك القلم بدأ يكتب، والتجربة ساخنة والحدث ساخن والأمور ليست معروفة له. الشعر لا، الشعر استراحة الشاعر، ولكن في فترة الفترة يبقى مراقب الحدث ويتأمله ويدخله إلى معمله اللغوي، ثم عندما تقطع القصيدة من الداخل. لهذا حصل جدال كبير بين في القاهرة ومعهد الأهرام العربي عندما تكلم جملتين أثرت فيهما دكاترة الأدب العربي. قلت معظم الشعر العربي شعر منظوم وليس مشعور. نمرة 2، لا يوجد شيء اسمه إلهام أو وحي. طيب في الشعر اللي ذكروا لنا إياها إنه في إلهام في وحي، أنا تبين لي إنه لا يوجد إلهام أو وحي. وش أثبت هذا الكلام؟ كان أمام الدكتور محمد عبد المطلب وبروفيسور أدب عربي ومتابع تجارب الشباب. في القديم كان هناك فطاحل الشعراء واللي تركزوا في أصحاب المعلقات. كان يأتي أحد الشعراء شباب أو مغمورين ويكتب أو يقرأ شعر يمكن أفضل من شعراء المعلقات، يتهم أنه سرق أو انتحل أو مين كتب لك إياه. صار الشاعر يقول أنا أذهب إلى والي عبقر ولي شيطان شعر، هذا الشيطان هو يوحي لي. إذا أنت لست شاعرا، أنت مراسل، أنت ناقل، أنت بوشمان، أنت رجل بريء. إذا ما لك شيء في التجربة. لاحظوا حجم الخوف أن تكتب شعر وأن تدخل بين الشعراء وأن تكون لك اسم وحضور بين هؤلاء الناس. على سبيل المثال في زمن المتنبي ومتنام في سوق عكاظ شعراء زي اليوم، يعني درويش سميع. طب يا عمي في غيرهم، ما وقف شيء عند درويش، مدحت درويش، مدرسة درويش، سبعي. طب في غيرهم شعر، حلقات متتابعة، تواصل، خط أفقي، خط عمودي، مش خط دائري. لماذا يتم تكريس فقط أشياء؟ هؤلاء في زمن أبو تمام أو بالعصر العباسي كان يكتب الشعر وينسبوه له أبو تمام، وشعرهم الخاص، عذاب معاناتهم الشخصية كان ينسبوها للمتنبي أو لأبو تمام أو لأبو، حتى الناس يقرأ شعره مش هم شخصيته. شوفوا لوين درجة الإخلاص للشعر. يعني يعني هذا الشاعر ما كان اسمه. أنا كما قلت أمشي وأجعل قصيدتي أمامي. كثير من الناس يستغل الشعر لمنصب، لمركز، هي الشعر الفلاني، هي فقط، ويبدأ بالتراجع، يبدأ بالإبداع. هذا الشخص لما أنا قرأت دراسة نشرت في أخبار الأدب على صفحتين، أحد الأشخاص اكتشف الشاعر في زمن المتنبي. أنا لما قرأت شعر يعني مقاطع قبل أقرأ مقالي 4 صفحات في جريدة والأدب
فعلا من خلال تجربة الشعرية هو يفوق المتنبي شعرية، ولكن توجد له فرصة إعلامية وماكنة إعلامية كما حدثت للمتنبي. المتنبي كانت له ماكنة إعلامية وقربة من السلطة أو الحاكم. طبعا هي الشغلات تساعد. كما هاي الفرصة سنحت لدرويش مثلا، لم تسلح مثلا لشعب آخر. سنحت هاي الفرصة لدرويش، سنحت لفراس حمدان المكانسي، سنحت بينما أبو تمام كان مرفوض. أبو تمام كان مرفوض. أنتم ما بتعرفوا حرب الشعراء، في حرب شعراء خفية دائما في كل جيل. يعني بتلاقي شخص مقلد ومصطنع، وبتلاقي شخص مبدع في كل محمود سمير، شوقي، إبراهيم، يعني دائما في اثنين، في كل عام في اثنين. هذه المعركة بتغطي على الشعراء. قيل عن الشعراء إن الشاعر هو شجرة يبقي غابة. صح؟ أنا وقفت قدام الشجرة مش عارف شيء. قلت ارجع للخاص بتشوف غابة. ابتعد عن التقليد، ادخل في تجربتك الخاصة، نمطك في الكتابة. دعك من التقليد، حاول دائما انك تضيف شيء اخر على التجربة. لذلك اقرأ من الأدب أكثر دائما، وأضيف واحدث. اعرف أين وصلت مثلا القصيدة العربية، أين وصلت القصيدة الفلسطينية. لا تأخذ قصيدة لشاعر من الشعراء تبدأ بتقليد، أو تأخذ أفكار، أو تأخذ معجم الشعر. الشعر يأتي من الداخل، القصيدة تخرج منك، والقصيدة التي النبات تخرج منك وترتفع على مرتفع، تقول له كأنك شاعر حامل. وإن أتت القصيدة ولم تكن جاهزا لها بالذات القصيدة تخرج لا